اهلا. وفي هذا الدرس هذا غنشوفوا شنو هو الفيبوناشي. فيبوناشي واحد لوتي تري بويسون و انديسبونسابل اللي نستعملوه في الاناليز تكنيك ديالنا، وغنشرحوه ونوري لكم كيفاش تستعملوه وكيفاش ترسموه في وسط لاشارت ديالكم. اولا الفيبوناشي نقدروا مثلا عندنا حنا عن مارشي اللي هو اوسيي اللي هو اب ترند طالع الفوق، وبغينا مثلا ندخلو في وسط تريد نسيرفيو في وسط هاد الاب تريد فوق هاد الموجه. كيفاش ما نشبروش وندخلو مثلا من هنا ولا هنا، لا، هاد لوتي ديال فيبوناشي هو اللي يخلينا شم نيفو باش نعرفو في واخر المارشي كيعمل ان روتراسمون ديالو، كيعاود يعمل بحال اون كوريكسيون. حيت علاش؟ كيما كتعرفوا مثلا في الاب تريند ما كتبقاش لا بار كاع لي بار اوسيير كاملين طالعين، لا، كيما كتشوفوا كطلع كتنزل كطلع كتنزل كطلع كتنزل. هادو لي نيفو ريتريسمنت ديال الروتاسمون ديال لو بري ديال البيرد دو فيز. الوغ سي كوم سا. دونك نشوفوا دابا في شارت، نشوفوا كومون ديسيني هاد الفيبوناشي. حنا دابا في لا شارت ديالنا عندنا في العمله ديال الدولاريان واحد العمله اللي كتعرف بالفوليوم ديالها الليكيديتي ديالها. الوغ فيبوناشي تو سامبلومون في اي ليكتور دو شارت كنجبرو البوطون ديالو مثلا هنا هو فيبوناشي. الوغ فيبوناشي كيترسم من السوينغ لو حتى السوينغ هاي، سيتادير اصغر اقل نيفو ديال البري وصلوا في لي كور ديال مثلا نشوفوا غا ديال كومبيان دو بار كاين هنايا مثلا 50 بار، نشوفوا حنايا 50 بار ولا 40 بار. اقل نيفو وصلت له هو هذا كيتسمى سوينغ لو، وهذا كنشوفوا عاود النيفو ماكسيموم اللي وصل له لو بري اللي كيتسمى سوينغ هاي. شنو كنجبرو كنعملو؟ كنكليكيو هنايا بوطون ديال فيبوناشي وكنرسمو كنجبرو من هنايا من سوينغ لو حتى سوينغ هاي كوم سا. شنو كنشوفو هنايا؟ كنشوفو ان فريمون عندنا البري كيعمل ان روتراسمون في شي د لي نيفو هنايا. فيبوناشي فيه بليزيور نيفو هنايا، حنا نأكدو على 3. هاد النيفو هذا 38.2 50 و 61 دائما ماشي لا بلوبار دي فوا المارشي كيعمل واحد لا كوريكسيون ديالو في وسط هاد لي نيفو كيعاود يطلع، كيعاود لا كوريكسيون كيعاود يطلع كيكمل الاب تريند ديالو. نقدروا كاع نجربوه هنا، غنشوفهم باغ اكزومبل هذا. اوكي نزيدو هنا مثلا نشوفو حنا بلوتو نستنى اكزومبل تري باغ اكزومبل حنايا لا شارت نتخيلوها ما عندناش هاد لابارتي هادي، وصلنا هنايا سوينغ لو سوينغ هاي ياك، هادي اب تريند بغينا نكملو نسيرفيو فيها، ما نصبروش وندخلو من هنا، لا، غنتسناو حتى المارشي يعمل واحد الغوتراسمون في هاد النيفو هذا 38. ديك الساعه نكملو نوقفو التريد ديالنا هنايا، نبداو هنايا نيفو 38 وزيد يطلع. بيان سور فيبوناشي واحد لوتي كيما اي اوتي ديال راه يقدر يكون في الصالح ديالنا، وكيف ما يكون ماشي دائما يصدق. مثلا اذا كنا عملناه فيبوناشي غنعملوه من هنايا، يلا اوكي شوفوا كومبيان دو بار عندنا من هنا نسموه دونك 40 45 50 سي 25 بار مي بون ماشي مشكل. غنتسناو مثلا المارشي يعمل غوتراسمون هنايا كنا تسنيناه طراق بدا رابح صبرت شوطه ها هو خسرنا. دونك لاناليز تكنيك دابا مثلا هذا الفيبوناشي هذا نقدروا نستعملوه مع دوطخ انديكاتور، ديك الساعه نوريه لكم في لي بروشان سلايد. دونك الاب تريند ديالنا هي هادي
شفنا في لاشارت ريال كيفاش رسموا الفيبوناشي وفي لي نيفو اللي كيطلع. مثلا هذا واحد ليكزومبل، هذا لقينا سوينغ لو مع سوينغ هاي. سوينغ لو هو اصغر بوان اللي وقع مثلا في واحد 40 ديال لي بار، مع سوينغ هاي اعلى بري وصلوا في هذاك. كيما كنشوفو هنايا شنو وقع، ان البرايس بدا كيتيستي في هاد النيفو ديال 38.2 كيتيستي، كيعاود يطلع كيتيستي هنايا بقى شابر هنايا، الوغ كمل الاب تريند ديالو. سي بون. دونك هنايا مننساوش راه كانت عندنا واحد لا ريزيستونس سبريكات ريزيستونس ديك تيستا رجعت سي بون راه ولات سيبور. دونك الاب تريند تكمل، وهاد هنايا يكون كامل عندنا ربح. كيما كاينه في الاب تريند كتكون عاود في المارشي بيسيي ديال داون تريند، و لا ميم شوز نشوفو كومون ديسيني فيبوناشي في مارشي بيسيي. الوغ عندنا مثلا هنايا دون ان مارشي بيسيي داون تريند، بغينا ندخلو في تريد. راكم عارفين فوركس لافونتاج ديالو سوا كان مارشي اوسيي سوا بيسيي، راه كنربحو الفلوس اذا كان تريد ديالنا كما يجي. الوغ غنشوفو دابا قلنا داون تريند كنشبرو سوينغ هاي اعلى بوان اللي كان هنايا، كنلاقيوه مع سوينغ لو. اوكي، نفترضو عملنا هاد فيبوناشي ديالنا ياك، غنشوفو المومون ديال هذا، كنتسناو المارشي يا اما غيضرب 38 ويكمل ساعات، يا اما 50 ويكمل ساعات، يا اما يوصل 61 ويبطل ساعات. فهاد لي 3 نيف ايفيكتيفمون شنو وقع هنايا؟ المارشي طلع وي ضرب هنايا، فوصل للنيفو ديال 38 فاتو، ضرب هنايا 50 هبط تيستا، بغا يتيستي النيفو ديال 61.8. كنشوف هاد لي نيفو ديال فيبوناشي. هنايا بدا كيعمل الغيطاسمون ديالو صافي. هنايا البرايس ديسيدا انه يشوتي ديفينيتيفمون. هانتوما كتشوفو كومبيان دو بوان عندنا. من هنا اذا كنا بلاصينا ان تريد هنايا ولا هنايا، نعملو مثلا هنايا النيفو دو 50. انا بيرسونيلمون كنتسنى حتى يوصل للنيفو دو 50 عاد كنعمل تريد ديالي، وكنستعمل ان اوتر اوتي مع الفيبوناشي. بيان سور دابا شويه نشوفو. الوغ غنعملو هنايا مثلا سيل الفون ياك، ونهبطو مثلا لتحت ونخلي التريد حتى كنوصل لتحت، وكنا نربحو واحد 120 بوان. اذا كيما شفتو لا ميم شوز، الا العكس في داون تريند كنعملو كنديسينيو الفيبوناشي سوينغ هاي مع سوينغ لو هنايا. ديك الساعه باش كنعرفو مثلا لي نيفو ديال ريتراسمون ديال لو بري. كما كتشوفو هنايا ها هو، هنا رسمنا فيبوناشي. البري شنو نعمل؟ طلع تيستا هاد النيفو ديال 23، طلع تيستا عاود النيفو ديال 38.2، طلع وصل هنايا بقى شابر في هاد النيفو. وديك الساعه المارشي ديسيدا انها هاد لابير تكمل في الداون تريند ديالها. وصلنا لهاد لابارتي الفيبوناشي. من الاحسن باش يكونفيرم لنا كثر فواخ ندخلو ونبلاصيو التريد ديالنا، كنستعملوه مع السيبور ريزيستونس باش كيكونفيرم لنا التريد ديالنا اكثر. مثلا نشوفو هنايا واحد فهاد لاشارت هادي عملنا فيبوناشي في ان مارشي اللي هو اوسيي اب تريند طالع، سوينغ با مع سوينغ هو، سوينغ لو مع سوينغ ها. اوكي برا شنو الحاجه اللي تكونفيرمي لنا واللي تاكد لنا ان شنو النيفو يقدر يعمل الغطاسمون يتقلب ويتداونسا المارشي؟ بيان سور شفنا سيبور ريزيستونس. ما ننساوش هنا عندنا اون ريزيستونس، وي في هذا النيفو هذا عندنا اون ريزيستونس
اللي تهرست تبريكات ولات سيبور قد طالعه فيه. الوغ سيبور ريزيستونس كيما شرحت لكم بحال الكره كتضرب فيها كتعاود وتقدر تهرس بيان سور. كيما هنايا ها هو ريزيستونس ديفيني سيبور في هذا لو نيفو ديال البري ديال دولار سويس. سي بون سا نو كونفيرم انه ايفيكتيفمون البري ضرب هنايا وطلع. الوغ دابا تقولوا لي فاش كنعملو تريد كنبلاصي تريد ماشي مشكل في وسط لابليكاسيون ديالنا ميتا تريدر كنقدروا نبلاصيو دي تريد اوتوماتيك. مثلا نقول لهم ملي وصل المارشي في هذا لو نيفو يديكلونشي لنا يلونسي لنا تريد ديال لاشا ياك لاشا وكنبروغرامي اوسي تيك بروفيت ديالنا تيك بروفيت تي بي اللي هو فواخ يوقفنا الربح. مثلا نعملو في هذا لو نيفو هذا اولا اكثر بيان سور نقدروا نعملو في هذا لو نيفو غير باش نسيكوريزيو لي كان ديالنا. نشوفوا المارشي يقدر يطلع اكثر ديك الساعه كنعليو التيك بروفيت ديالنا الفوق اكثر باش نماكسيميزيو لا كان ديالنا. وبيان سور كنعملو حتى ستوب لوس. ستوب لوس كاينين مثلا المارشي البري ديال لا بيرت دو فيز الا مشى في عكس الاتجاه ديالنا بيان سور نقدروا مثلا نبلاصيوه نقولوا له يوقفنا خساره في هذا النيفو هذا غير تحت هذا النيفو ديال 50 ديال فيبوناشي. كوم سا لي بيرت ديالنا كيبقاو دائما صغارين قلال بزاف وكيكون هذاك لي كان ديالنا يكونوا كبارين بزاف. الراشيو دائما خصو يكون كبير. الوغ سي سا دونك غادي نشوفوا في اون شارت غيال ديال البري هذاك بور بلاصي اون بلاصي اون فا فير فيبوناشي اي بلاصي لي سيبور ريزيستونس ديالنا. نشوفوا عندنا هنايا في لاشارت ديالنا ديال اورو دولار بلاصيو هذا سي بيريود ديال H4. دونك عندنا سوينغ لو عندنا ان مارشي دابا اللي هو اوسي اب ترند اوبس نسوها نسوينغ لو تنسوينغ هاي وهذا لو بوين سا مارش. الوغ دابا بغينا لينا في الصارد بغينا ندخلو في التريد في هاد نعملوها ان تريد في هاد الاب تريد. شنو المعمول دابا؟ اولا عندنا فيبوناشي مرسوم. شنو قلنا المارشي كيتباونسا في هاد غالبا في هاد لي 3 بوين. المهم انا 50 هو فين كناخد الباي ليميت ديالي. دونك شنو الحاجات ديالنا اللي كيأكدوا لنا انه شنو النيفو يقدر يتباونسا يعاود تطلع الاب ترند. اون فا بلاسي لي سيبور ريزيستونس. مثلا عندنا اون ريزيستونس وي دونك في هاد لازون كامله اللي كتشوفوها حتى في هاد البلاصه راه المهم حيت انا قلت لكم راه لا ريزيستونس و سيبور ماشي ان بري ماشي ما عندهمش واحد لا فالور فيكس ولا ميم بري فيه وصل هنا ولا خصو يكون هنا. لا دا زون دو ريزيستونس. هانتوما شفتو البري هنا يطلع تيستا ضرب هنا عاود طلع ضرب هنا بريكا ريزيستونس ولا سيبور. كاين واحد لا بوسيبيليتي انها البري يعاود يضرب هنا يعاود يطلع. سينو حيت كاين عندنا واحد الاب ترند هنايا واحد السيبور ديالنا حتى هو طالع ماشي هنا يقدر يضرب يمشي يضرب في هذا النيفو هذا. دونك بلوز او موان كاين واحد فوق بوسيبيليتي انه يجي هنا وعاد كيطلع. سينو دوزيام كا يقدر يوصل للنيفو ديال 50. علاش؟ حيت كتبان هنا كاين واحد هنا كاين واحد السيبور تيرساس هنا ولات ريزيستونس هنا السيبور كاين ماشي ان سيبور اللي عادي راه تيستا بليزيوغ فوا. ها هو دابا تبريك هنايا تعاود تيستا ريزيستونس راه ولا سيبور عاود وطلع هنا. كاينين فورت يا اما نتسناو حتى يوصل 50 وعاد يتقلب فو ميو نتسناو هنايا حيت هنا كتكونفيرمي لنا اكثر. الا شفنا غادر نيرمون خصنا ديما نشوفو المارشي زعما في واحد لاباريود اللي عاد كيف شنو كان واقع فيها. وما نساوش في التريدينغ ما نشوفوش غير لي بيريود ديال 4 اور
نشوفو عاود ديال هذاك الانترفال ديال لي جور، نشوفو لي سيمين، ونشوفو حتى الموا. الموا شنو نقدرو نشوفو فيه، نقدرو نعرفو فيه، كتكون مثلا مونثلي ريزيستنس. عطا هادي سي بون سي بون سي بون. هادي راه كاينين كل وحده فيها العام. الوغ كيما كتشوفو داك لابار ديال السيبور راه فريمون راه واحد السيبور اللي قوي. شوفو هنايا كيفاش المهم هنا سيتي ريزيستونس، طلع في التيستا، طلع في التيستا، طلع هنا تسبريتا، هنا السيبور. كاين باقي نشوفو البري ديال المارشي يزيد يطلع يتقلب. دابا هنا كاين يقدر يطلع يقدر يوصل. هنا خاصنا نشوفو عندنا واحد لي كوب دونك هادي سي لا ريزيستونس ديال هاد الداون ترين. يقدر يزيد مازال المارشي يزيد يطلع هنايا ويضرب ويهبط. دونك نقدرو حنا نبروفيتيو من هاد كاع هاد لي بيبس هنايا. راه كاين 20,000 لي بيب هنايا، وي 20,000 ديال لي بوان اللي نقدرو نبروفيتيو من هاد الداون ترين هادي. اون فوا ديك الساعه هنايا راه كاين تقدر تكمل الداون ترين، اما تقدر تهرس هادي وديك الساعه تقلب، ديك الساعه تطلع اب ترين ديالنا.